السؤال المطروح دائما، ما علاقة الإطار الثقافي مع جملة دراسة بريطانية؟ قررنا نسلق بيضة يا أخي، شي مغذي شي خفيف شي مطمئن شي مخيف، بما إنه كل شي نضيف بما إنه أنت بأي نقاش ثقافي يجب أنه أنت تفرضي حالك. مثلا اسأليني رأيي بأي موضوع شد ما كان موضوع سطحي. كيف علاقتك مع الأرمان بلبن؟ الأرمان بلبن بالسبعينات كان هيك وجهة نظر الأمهات فيه، هيك وجهة نظر الأبهات فيه، هيك كان يأكلوا الأطفال، هيك كان يتاكل جنبه. بعدين اليوم ما عاد يعني لي كتير مثل ما كان بالسبعينات. المهم أنت تفرضي، يعني أنت تبين للكل إنه أنت لفيتي على الموضوع، ما لا تجاوب بهيك بشكل كتير بسيط إنه بحبه ما بحبه، لا، لازم نقبره مع الموضوع. هلا هون بيجيكي شيء الأهم، إذا كان قدامك كمان مثقف. يعني بصير بيقول لك مثلا الأرمان بلبن بأوروبا هو غير الأرمان بلبن مثلا بألمانيا، غير بالنمسا. السوريين بكاراكاس بياكلوا أرمان بلبن غير السوريين بلافال. انت هون حطك بالزاوية، انه يعني انت كنتي جاي تتفزلكي عليه، هو ايش عمل؟ فزلك عليكي. حيث أن دراسة بريطانية تماما هون تدخل الموضوع هيك. أوكي، إنه الأرمان بلبن بيزيد نسبة الكولاجين عند الرجال. تماما. ولازم تقولي انه هذا الشيء مذكور مثلا على ورقة البردة وقت كتبوا مثلا ابن العديم الترمذي. المهم انت تعطي مرجعية مرعبة، يعني تعطي هيك. وهذا الكتاب مثلا انا طلعت عليه باحد رحلاتي لمتاحف برلين، وانت يمكن اقصى شيء شفتيه بالحياة هو الراموسة. هلا هي كمان يبنى عليها. مثلا بتقولي جون هافمنت بكتابه الثاني بيقول، يعني مين هو جون هافمنت؟ ما حدا بيعرف. أبدا. وش هو كتابه الثاني كمان مهم. انت طرحتي اسم حدا هيك جون هافمنت، جول سميث، ما بتطرحي اسم كتير هيك ولازم يكون اسم الكتاب مثلا هيك ملغوم. ولسه عندك شيء الاعظم هدول كلياتهم اللي هو اللي هو بيكون عم بيحكي، انت بتنظري هيك فاطمه بتقولي انا كنت مثلك مقتنع هيك، بس وقت اطلعت على تجربة وقت كنت عم بحكي مع عمر موسى عطاني وجهة نظر محمد حسنين هيكل. مو بتطرحي انه انت مثلا كنا عم نشرب قهوة انا وعمر موسى، عم دخل محمد حسنين هيكل لا كيفك مثلا يا امطط له عراسي يا طيب، الا انا وجهة نظري هيك. بس وقت كنت عم باكل ارمان بلبن على سفرة جنكيز خان انتبهت انه بيغمسوا. المهم انت يعني انت ما بتحكي مع مين ما كان، انت قاعده على صفر جنكيز خان. يعني انت مين هدول الناس اللي بيجوا وجهة نظرهم بالموضوع؟ يا أخي، شي مغذي شي خفيف شي